مرحبا بكم في cuisine عفاف. اليوم باش نعمل لكم سحلب ب recette بسيطة جدا وسهيلة. كل صحفة نحط عليها مغرفة درع، لا نستحق لا نشا لا حتى شيء. المكونات هي درع وسكر. القياس مش ناخذ الصحفة هذه، حطيت 4 صحافي، نحب نتحصل على 6 صحافي، مش نعمل 5 صحافي ماء. مقياسي هذا مش ناخذ على كل صحفة درع مغرفة، إذا الصحفة أكبر تكون مكونة. هذه مغرفة، هذه 2، هذه 3، هذه 4، وهذه 5. بالنسبة للسكر باش ناخذ مغرفتين، مغرفة و2، نزيدها شوية، مغرفتين حتى وشوية. بعدها كل واحد وذوق، ما نحليهاش برشا خاطر تنجم تزينها بالشامية. باش نحل الغاز اللول متوسط، باش نبدا نخلط ونفوحه في الاخر بالزهر. ما نحبوش السحلب يابس برشا وما نحبوش يبدا جاري، يكون عاقد شادد روحه وكهو. تطراو النتيجة. نتحكم اني في الماء، نلقاه مش يكون يابس نجم نزيدو الماء. لما كي تبدا صحفه صغيرة ما تكومش المغرفه تاع الاكل. نواصل التحريك ونرجع لكم كي يبدا يقرب يغلي. ها بدا يسخن، بدا يعقد، تراو البخار، عرفت الصورة واضحة ظهر لكم البخار. خدمته سهيلة برشا، انت تراقب كيفاش تحب يكون خاثر، تكون عاقد ولا يكون اقل، يبدا ماهوش سائل وماهوش عاقد على الاخر، حتى كي تحطه بعد كي يبرد يولي يتشقق، يقعد كما هو. خياره يبدا souple. انا بدا يعقد باش نذوق الحلاوة. قلت لكم الحلاوة هي اذواق. مازال يقبل، باش نزيدو مغرفه. ديما انتي ونوع الدرع، وديما الدرع الباهي هو الدرع نتاعنا العربي، منتوجنا المحلي. اذا ريتوه يتكعبر زيدوه شوية ماء وحطوا النار هادئ تتحل. خيارو يبدا هكا يسخن ويقعد هكا souple، متخافش منه. نحاول ندور باش ما يلصقش في كل الجنابات. حاطه النار مش قوية على الاخر، ضعيفة شوية. باش نصب له مغرفتين زهر، باهية الحلاوة لقيتها. حطيت نتسمى 3 مغارف مكومين. باش تقوي طريف في النار باش تغلي، خاطر الغاز صغير. Ça y est، هاكم ريتو الفقاعات غلاء، هكا يكون السحلب حضر. باش نعبيه في الصحافي. باش نواصل التعبئة ونرجع لكم بعد في الزينة، بعد ما نزينوه نرجع لكم.